أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 4 बड़े फितनों और अजाब से निजात की दुआ। اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر